تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا من جاء بالحسنة فله خير منها ومن
إن قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. إن الذي فرض عليك قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله له الحكم وإليه ترجعون ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك
وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلهنا آخر لا إله إلا هو ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلهنا آخر لا إله إلا له الحكم وإليه ترجعون له الحكم وإليه ترجعون له الحكم وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم كلا إن كتاب الأبرار لفي كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما كتاب مرقوم يشهده المقربون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس وفي ذلك فليتنافس المتنافسون كلا كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن
فليعبدوا رب هذا البيت الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش الله فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من صدق الله